ايدك هيجي. جاهزة؟ 5 مرات. اذا مسكت الورقة تاخذيها او تاخذين شاشة، احنا راح نخيرك. جاهزة؟ جاهزة؟ جاهزة. ام نادين. ام نادين. من تقولي لي بلشنا ابلش. بلشنا؟ 1. ايدها ترجف. 2. لا تصعدين ولا تنزلين. 3. 4. راح اعطيك زيادة، اعطيك زيادة. 5. 6. شبيك؟ ليش ايدك ترجف؟ ما اعرف. شوف ابو نادين. ابو نادين والله بكيفك. انت طيب واحنا نستاهل. نعطيها فرصة؟ نعطيها فرصة. نعطيها فرصة لو لا؟ نعطيها فرصة. كيف الجمهور؟ إذا قال إيه. إيه لو لا؟ مو خوش إيه. إيه لو لا؟ إيه. حضر إيدك وهاي لعيون الجمهور 5 مرة ثانية، 5 مرات راح أعطيك. جاهزة؟ جاهزة. أم نادين؟ يلا بلشنا. 1. حط ايدك. تلزميها. جاهزة؟ 2. ركزي على الورقة. 3. عافية عليك. حلو هسه. 4. بقت لك واحدة وايدك ترجف بعدها. 5. لا. صفقولها. قولها هدية. ما ويانا خسران. اللي جرب شنو؟ شامبو رولا بالكرياتين. ما راح يخسر ابد. اللي جرب شامبو رولا ما راح يخسر، ومبروك عليكم. ممنون، شكرا جزيلا.